بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله سبحان الله. وما अल्हम्दुलिल्लाह सलामत है करी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वलक़द अहलकना अश्याअकुम फहल मिन मुद्दकिर। وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك
ربك فترضى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. صدق الله العظيم. بارك الله. وصدق رسوله النبي الكريم. जीते रहे करी साहब सुभान अल्लाह जनाब कमाल भाई ज़ीनतुल कुर्रा जनाब मोहतरम कारी मोहम्मद अमजद।